Imaginez اليوم تلحقني appel في تليفوني القديم هذا. هاد تليفوني عندي من 2018. هذا تعيط لي وحده الصباح، ما عمليش كيفاش تصونا، واف دايراتو انا généralement silencieux. عيطت لي وحده واش تقول لي: انت يا مايا رجيتي انستغرام؟ قلت لها oui madame، واش كاين؟ قالت لي بلي انايا نعرف فلانه دير كذا، c'est ma famille. قالت لي و comme par hasard هي ما تعرفش كاع les réseaux sociaux، مرا كبيرة هي، غير ها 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 دير اللي قلنا يا اختي. قالت لي بلي هي ما تعرفش les réseaux sociaux. قالت لي البارح كنت قاعدة قدامها، قالت لي رحت عندها، قالت لي راني نطلع في تيك توك، خرجتي لي هي. قالت لها هذه نعرفها، جابوا لي تصويرتها déjà. قالت لي ها واش جاو داروا لك، ها واش جاو داروا لك عندها، هاوليك هاوليك. قلت لها شوفي انا ما نامنش، ابعتي لي la preuve، ياك كي تقولي جاو داروا لي عندكم، ابعتي.